How many days are there in Islamic visiting calendar? Totally. وما نعانيه من ضيق ومن سقم لكننا في ظن لا يخيبنا حاشاه أن ترجع الأيدي بلا نعم كم جاد من فضله قبل السؤال وكم أعطى وأغنى بمحض الجود والكرم الله يعلم ما نشكو من الأذى وما نعانيه من ضيق ومن سقم الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم لكننا فيه ظن لا يخيبنا حاشاه أن ترجع الأيدي بلا نعم كم